اهلا وسهلا بكم يا جماعة. اليوم عملنا كفته تونسية سهلة ما لها فيها حتى شيء. ناخذ البطاطا قشروها ونصمتوها شوية ماء وملح، نرحيو السكالوب والدجاج والمعدنوس البصل، وبعد نلموهم كلهم بكعبتين عظم، نحطو هذاك الكل الدجاج البطاطا شوية جبن. تنجم راه تحط، معناها تحب تحط جبن تحب ما تحطش، تجي حتى من غير جبن. كما قلنا بطاطا معدنوس بصل، وشنو اخر يا ربي، كعبتين عظم نلموه بيهم، نفوحو bien sûr فلفل هكا حلو ملح هروس، ونلمو ال mélange هذاك الكل ونشكلو دائرات كيما هكا والا صوابع، وتقليهم. تسخن الزيت شوية ساعة قبل وتقليهم في الزيت وتخرجهم يتسقطوا على رواحهم. entre temps تعمل sauce tomate. الناس كل نعرفوا نعملوا sauce tomate، نقصوا طماطم حيه، نحطوا معها شوية طماطم معجونه ولا شوية هريسه، شوية ثوم، زيت bien sûr كما قلنا، ونطيبوها الصوص هذيك من غير ماء، خليوها تقر الزيت نتاع تقر يا ربي الماء نتاعها طماطم، ونزيدو نطيبو معها شوية فريت ونقليو فلفل وشوية زيتون وصحة.